السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ان اوتر كا فلومبمون فليكسيون. غادي نبداو بسيكسيون دو كلاس واحد وجوج، نشوفوا عليها ان اكزرسيس ومن بعد نشوفوا لي زوتر سيكسيون. دونك خصنا حنا نفيريفيو كو ان على كسيمين. كسيمين حنا شفنا كيفاش نحسبوا كسي زد و كسي ايغريك. كسيمين هي لا فالور الصغيره ديالهم بيناتهم moins NPL. NPL هو l'effort normal de classification égal à A, la section fois FY. Et là, gamma M1, gamma M1, c'est un coefficient de sécurité, 1,01, plus KY fois MY. MY, c'est le moment. Et la MPL, le moment classique, égal à oméga PL fois FY. Oméga PL ou le module de résistance classique. Quand je fais le tableau, et là, gamma M1 plus KZ, MZ et la MPLZ, gamma M1, c'est ce qu'on est inférieur ou égal à 1. هاد KY ou KZ كنحسبوهم بهاد لا فورمول واحد ناقص مو Y N على كسي Y فوا A F Y. هاد لي دوني كاملين عارفيهم. مو Y كنلقاوها بلامدا بار Y فوا جوج فوا بيتا de MY moins 4 plus oméga PLY moins oméga ELY على oméga ELY. هذا module de résistance classique وهذا module de résistance élastique. Lambda bar de Y, l'élancement réduit ou bêta MY ou la bêta MZ كنلقاوها في لو طابلو. حنا غادي نشوفوها في ليكزيرسيس. إلا عندنا واحد ديفيرسمون خصنا نفيريفيو بكسي ال تي و بكا ال تي. كا ال تي و مو ال تي كيتخرجوا بحالهم بحال كا إيغريك و كا زد، sauf que هنا مع بيتا ام ال تي. بيتا ام ال تي هو لو فاكتور دو مومون يونيفورم équivalent للديفيرسيون. نشوفو في اكزرسيس باش نفهمو هادشي كتر. دونك عندنا واحد بوطو اي بي او 220 سيميترو في لا هوتور، عليه واحد لا شارج دو كومبريسيون ان وواحد لا شارج ترانسفيرسال كيو ابليكي هنايا. البوطو بي انكاستري في لو بلون Y او اكس و ارتيكولي في لو بلون Z او اكس. اسي اس 235. اول حاجه نخرجوا كاع لي دوني اللي غادي نحتاجو. عندنا ان لا شارج دو كومبريسيون ايغال 100 كيلو نيوتن. M le moment max d'après le formulaire des poutres هو QL carré على 12. Q هي la charge transversale, L هي la hauteur au carré على 12 donc هي 6 كيلو نيوتن في المتر. Oméga PLZ كنلقاوها في لو طابلو هي اوميغا LZ موديل بلاستيك و الاستيك. دونك في الطابلو ديالنا اي بي او 220 عندنا اوميغا الاستيك بالنسبه للاكس فيبل اوميغا بلاستيك هي 37.3 و 58.1. NPL هو A fois FY. A هي لا سيكسيون حتى هي من لو طابلو هي 33.37. FY ACS 235 هي 33.4 23.5. MPL هي اوميغا PL fois FY. لامدا Y هي LK على EY. لامدا Y هو لي لونسمون ميكانيك بحال اللي شفنا في لي كور الاخرين.
هو LK لا لونغور دو فلومبومون على الغيون دو جيراسيون. هنا عندنا البوطو اونكاستري ولا بي اونكاستري من جهة و بي ارتيكولي من جهة. دونك LK على Y إيكالا L0 اللي هي السيمترو على 9.11 و LZ هي L0 على جوج ولا 0.5 L0 على 2.48. لو غيون دو جيراسيون حتى هو كنجبدوه من لو طابلو. اي Y إيكالا 9.11 و إي زد إيكالا 2.48. لامدا بار Y و لامدا بار زد هو لي لونسومون غيدوي كيما شفنا في الفيديو اللي قبل. هو لي لونسومون ميكانيك هذا على لي لونسومون دو لير. لي لونسومون دو لير هو بي الراسين ديال او هو الموديل دو يونغ إيكالا 2.1 في 10 أس 5 على اف إيكغيك. اف إيكغيك هي هادي. دونك لي لونسومون ميكانيك على لي لونسومون غيدوي تعطينا لامدا بار دو إيكغيك إيكالا 0.71 و لامدا بار دو زد إيكالا 1.30. نخرجو دابا كسي إيكغيك و كسي زد كيف ما شفنا في الفيديو اللي قبل. كسي إيكغيك كسي زد إلون فونكسيون ديال واحد في زد و لامدا بار اللي خرجنا. في زد هي 0.5 في واحد بلس ألفا. ألفا سي ان فاكتور دامبيرفكسيون فوا لامدا بار زد ناقص 0.2 بلس لامدا بار زد أو كاري. هاد ألفا باش كنعرفوه هنا عندنا اش سور بي كبر من 1.2 و تي اف صغر من 40 ملم. اش سور بي هي 220 على 110 دونك هي جوج كبر من 1.2 و تي اف صغر من 40 هي 9.2. دونك لاكس دو فلومبومون Y هنايا في لا كورب A و في ZZ في لا كورب B. دونك ألفا هنايا كتساوي 0.21 بالنسبة ل Y و بالنسبة ل Z هنايا كتساوي 0.34 ومنها نخرجو كسي Y و كسي Z ولا من الطابلو اللي شفنا في الفيديو الاخر اللي نخلي لكم في لا ديسكريبسيون. دونك كسي Y إيكالا 0.84 و كسي Z إيكالا 0.427. بقات لينا مو زد باش نخرجو لو كا زد. مو زد إيكالا هاد ليكسبرسيون هادي عندنا حنا قاع لي دوني. بقات لينا بيتا ام زد. بيتا ام زد كناخدوها من لو طابلو. دونك حنا في هاد لو كا بيتا ام إيكالا 1.3 ونعاودوها في هاد ليكسبرسيون. دونك هنا يمكن لينا نخرجو كا زد إيكالا 1.35. دونك نديرو لا فيريفيكاسيون ديالنا بالنسبة لاكس فيبل غتخرج لينا بلي 0.99 راه هي صغر من 1. دونك مزيان. بالنسبة لا سيكسيون 3 نعاود ما نخدمو بلو مومون بلاستيك في ليكسبرسيون ديالنا اللي خصنا نفيريفيو غنخدمو بلو مومون الاستيك إيكالا أوميغا الاستيك فوا اف إيكغيك. وبالنسبة لا سيكسيون 4 غنخدمو بهاد لي دو زيكسبرسيون. هنا إلا ما عندناش ديفيرسمون وهنا إلا عندنا ديفيرسمون. بالنسبة للديفيرسمون هو اللي غادي نشوفوه في الفيديو الجاي إن شاء الله.